اهلا وسهلا بكم مجددا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. وكيف ما كتشوفوا انا غادي نشارك معكم كازيون المنافس ديال بيم من قلميمه بكازا، شارع قلميمه بكازا. نخليكم معايا نكتشفوه مجموعين. donc هو هذا كيف ما كتشوفوا هاد الشارع اللي كيدير سقراط، وهاد الشارع هو اللي كيجيب من بورغون. وهادو كويسات كما كتشوفوا ب60 درهم. كاين واحد شوية ديال ال solde صراحه. هذه هي الدخلة ديال كازيون. صراحة انا اول مرة غادي نتعرف عليه اولا غادي نمشي ليه، وبغيت نشاركو معكم. تقريبا فحال بيم تماما، اثمنه في المتناول. كاين des produits اللي شوية ناقصين فحال العسل، كاينين des qualités زوينين بثمن اللي هو مناسب. غنشارك معكم كاع المكونات. هذا نيدو زوين فيه 3 كيلو، 119 درهم. هذا اتاي. donc كنوريكم شنو les produits اللي كاينين. هذه مطيشه ديال الحك، كاينه عيشه وكاينه هذيك la marque الاخرى. يعني كاين انواع ديال اتاي حبوب. هادو انواع د العسل كما شفتيو، هذا 110 ديال الدراهم. ها هو جنان العسل، مكتوبة هنا 100% حر طبيعي. هذا كذلك تا هو مكتوبة فيه عسل حر. donc هادو هما الأثمنة بالنسبة للناس اللي محتاجة العسل، هادي هي وقيتو. هذا شوكولاط ميجورا وهذا ليكا كريم، وهنا المعينات. هادشي علاش قلت لكم راه تقريبا بحال بيم، كاينين زليلفات، ميسات، طبيصلات، كاينين كذلك آلات ديال بانيني، كاين الآلة ديال les crêpes غتشوفوهم معايا. donc درت هاد الفيديو باش الناس اللي باقا ما تعرفتش على هاد المنافس ديال بيم اولا مازال ما مشاتليش تعرف عليه. هادو بالنسبة للزيوت، كاين ايترو، 2 يترو و 3 يترو، وكاين حتى 5 يترو، 10 يترو. donc الاثمنه راها معروفة وحتى الماركات راهم معروفين، كل حاجة والثمن ديالها. donc كاين ليو، كاين هالا، كاين اوليور، كاين ويلور، كاينه عافية، كاينه لوسيور كذلك. هادي هالا 5 يترو. وهذه الزهور حتى هي كاينه اللي كتبقى تقريبا 90 درهم، 5 يترو. كاين كلشي الصراحة. جاتني انا فحال بيم ولات partout الصراحه. كاين ال quartier اللي كتلقاي فيه جوج تقريبا. donc السنيده، هادو هما المعينات، les poêles والعجانه، واحد ال hachoir manuel هي هادي كيبقى الثمن ديالها ب40 درهم، زوينة الصراحه، كدير كلشي. هادي عجانه ب900 درهم كيف شفتيو. وهادي بريسه. كاين les farines، ها هما الانواع والاشكال، كاين الاتقان. صراحة انا مشيت على ود هذا واحد النوع ديال الدقيق كيديروا ليه ال publicité les influenceuses ديال ما كتحتاجيش ال force، ما عقلتش شنو السمية ديالو، الساعة ما لقيتوش عندهم. وهنا الخميره والزاد الزهر وهداك الشيء. donc هادي 5 كيلو كتبقى تقريبا ب24 درهم ديال الاتقان. كاين هاد المقراج ديال الضو 2 يترو ها هو، والفرماج الحمار. donc هنا كنصورها لكم هكا كاملة باش تشوفوها. فيها كلشي فيها الصراحة، واثمنه مناسبه، يعني اللي كاينه في كاع les surfaces. وكاين تقريبا des prix bas في شي حوايج. donc الا بغيتو تمشيو تكتشفوها حتى نتوما في هاد العواشر، كلشي كاين فيها، كلشي صراحة. ومدخلين هاد كاليون بزاف، مدخلينو يمكن ديال تركيا. وكنبغي نقول لكم اللي عجباتو la vidéo اولا اللي اهتم ب la vidéo ما يبخلش عليا ب like و commentaire زوين فحالو. partager الفيديو علاش لا الا عجباتو، ولا بغى يعطيه لشي واحد يتعرف على هاد كازيون. وخليت لكم الراحة وعواشركم مباركة.